السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هنحلل عرض كينج اند كوين اوف ذا رينج، واللي مقام في السعوديه، وبصراحه يعني جه في توقيت غلط جدا، بسبب انه جه الساعه 8 وفي ماتش نهائي دوري ابطال افريقيا الساعه 8 وماتش نهائي دوري ابطال اسيا الساعه 7. ده غير ان اليوم النهارده كله يعني نهائيات في العالم كله، في ماتشات كتير. فاحنا فرحنا ان هو في السعوديه، فاخيرا يعني هيكون في وقت يعني بالنسبه لنا كويس، الساعه 8 مش متاخر، قريب الفجر. لكن للاسف حظه جه في التوقيت ده، وما كانوش يعرفوا برضه. ما علينا، نبدا في تحليل العرض. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في تحليل العرض. والجمهور بصراحه انا عايز اقول بس ان في البدايه كده الجمهور كان عامل اداء رائع جدا النهارده. بصراحه من ساعه ما الدبليو دبليو راحت فرنسا وشفنا جمهور فرنسا كان عامل عرض رهيب. من ساعتها وبعد كده الجماهير في العروض الشهريه بدات ان هي خلاص يعني عايزين يحطوا ان ده المستوى وان هنفضل ماشيين عليه على طول. فجماهير جده النهارده بصراحه كانت عامله يعني اداء كويس جدا، وصوتهم كان عالي، وحتى بيغنوا مع الدخلات، وبالذات مع راندي اورتن يعني عملوا معاه بصراحه الواجب بزياده. خلينا نبدا على طول في التحليل. وفي الكيك اوف شو او العرض التمهيدي اتلعبت مباراه تاج تيم على القاب التاج تيم للسيدات بين الابطال جيت كارجيل وبيانكا بالير ضد كانس لوري واندي هارتويل، واللي لعبوا ماتش كويس بينهم. طبعا للاسف ما حطوه في العرض التمهيدي علشان العرض الرئيسي ما كانش هيكفي وقت ليهم، لكن عملوا ماتش كويس بينهم، وشفنا فينش ممتاز مشترك ما بين بيانكا بالير وجيت كارجيل. عملوا فينش جامد بصراحه، فكانت ماتش كويس. وفي الاخر فاز الابطال. زي ما قلت اكيد استحاله الابطال يخسروا التاج تيم بتاعهم، ففاز فريق بيانكا بالير وجيت كارجيل. وتقييمي للمباراة هي 7/10. نروح بعد كده للعرض الرئيسي، وأول مباراة في العرض الرئيسي وهي مباراة باكي لينش ضد ليف مورجان على بطولة الويمنز وورلد تشامبيونشيب، اللي البطلة بيها أو الفايزة بيها طبعا هي باكي لينش. ولعبوا ماتش كويس جدا بينهم. شفنا أثناء الماتش دخول دومينيك ميستيريو، وبدأنا ندوس جامد في القصة اللي ما بين دومينيك وليف مورجان. دخل دومينيك ميستيريو وشفناه رمى كرسي في وسط الحلبة، وطلع يحاول ان هو يرخم الحكم، فاستغلت ليف مورجان الموضوع وضربت باكي لينش على الكرسي وثبتت وفازت بمفاجأة يعني محدش كان متوقعها اصلا ان ليف مورجان تفوز في ماتش النهارده. فازت ليف مورجان بالماتش وسط يعني الغريب بقى انه دومينيك متضايق وزعلان طبعا لاني خايف من ريا ريبلي اللي هتعمله معاه. وطبعا دي كلها يعني بصراحه خطه بين دومينيك ميستيريو وليف مورجان، عاملين خطه مع بعض علشان يكسب ليف مورجان وما يبانش قدام الناس انه هو يعني ساعدها بشكل مباشر. هو حتى لو لاحظتوا رمى كرسي قريب من باكي لينش، لكن هي كلها مخطط وشكل دومينيك بيمثل اصلا علينا. فعملوا ماتش كويس بينهم. تقييمي للماتش هو 8/10. وشفنا خلف الكواليس باكي لينش كانت يعني زعلانه جدا ومتضايقه، وقالت ان انا هلاعب ليف مورجان ماتش عاده في عرض الرو اللي جاي. فهنشوف ايه اللي هيحصل في عرض الرو. طبعا زي ما قلت محدش كان متوقع تماما ان ليف مورجان تكسب، فهنشوف بعد كده ايه اللي هيحصل معاها وهيدوها دفعه قويه ولا لا. فمتحمس بصراحه اشوف ليف مورجان كبطله هتعمل ايه بالبطوله دي، وهل باكي لينش يعني مصيرها ايه بعد الموضوع ده. فده اللي هنشوفه. ونروح بعد كده للماتش الثلاثي على بطولة القارات بين البطل سامي زين ضد برونسون ريد ضد تشاد جيبل. شفنا اثناء دخول تشاد جيبل مش عايز ماكسين دوبريت يخش معاه، هو عايز اوتس بس، ودخل فعلا هو واوتس. وشفنا سامي زين بيدخل وهو لابس الجلابيه العربي البيضاء، فطبعا متعودين على سامي ان هو بيعمل الحاجات دي في السعوديه، فكان مشهد كويس بصراحه. المهم شفنا ماتش كويس جدا بينهم، ماتش جامد. شفنا فينش رائع من سامي زين على برونسون ريد، ولكن للاسف ما قدرش ان هو يثبت 3 عدات. شفنا جيرمان سوبليكس من تشاد جيبل على سامي زين وبرونسون ريد مع بعض، كان ممتاز بصراحه. شفنا في الماتش ان سامي زين تشاد جيبل مسكه وخلى عايز اوتس يخلي سامي زين يضربه، لكن
فوتها سامي زين واوتس ضرب شاد جيبل بالغلط وما كانش قصده. وشفنا في النهاية فوز سامي زين كما متوقع واحتفاظه بلقب القارات. عمل ماتش جامد بصراحة، وتقييمي للمباراة هو 8/10. بعد كده نروح لماتش نهائي كوين اوف ذا رينج بين ليرا فالكيريا ضد نايا جاكس، وشفنا دخول من ليرا فالكيريا بصراحة جامد، كانت لابسة جناحات. شفنا اثناء الماتش سيطرة من او على اغلب الماتش من نايا جاكس، يعني نايا جاكس سيطرت على اغلب الماتش. وشفنا في النهاية ليرا فالكيريا حاولت تشد نايا جاكس من على الشدادة العليا للحلبة، ولكن ما قدرتش، ونزلت نايا جاكس عليها وثبت وتم فوز بلقب كوين اوف ذا رينج. فازت نايا جاكس باللقب. وزي ما قلت انا قبل كده اني لو عايزين يخلوا او يبنوا عداوه على لقب بيلي في سمر سلام فاكيد ما عنديش مشكله ان نايا جاكس تكسب. وعلى فكره كده برضو ليرا فالكيريا ادوها دفعه كويسه جدا، يعني كون ان هي من اول ما صعدت من NXT ويدوها دفعه ان هي توصل لنهائي كوين اوف ذا رينج وتلعب في عرض شهري، في اول عرض شهري بعد ما هي صعدت، فده يعني بصراحه دفعه قويه جدا. ممكن حسوا ان هي لسه مش جاهزه كفايه ان هي تفوز بلقب زي ده، وخصوصا انه اللي هيفوز باللقب كوين اوف ذا رينج هيلاعب او هيلعب على بطوله في سمر سلام، فكانوا هيتدبسوا بصراحه ان هي يعني تلعب على بطوله كده بدري، فممكن هو ده القرار السليم. وما كانش عندي مانع ان نايا جاكس تكسب علشان تروح تقابل بيلي في سمر سلام. عملوا ماتش كويس بينهم، وتقييمي للماتش هو 7/10. ونروح بعد كده لنهائي كينج اوف ذا رينج بين راندي اورتن ضد جونتر. وزي ما قلت تفاعل الجماهير مع راندي اورتن بصراحه يعني شيء ممتاز جدا، هو يستحق بصراحه راندي اورتن التفاعل ده. شفنا ماتش جامد جدا بينهم، وده بالنسبه لي يعني ما كانش افضل ماتش في العرض، هو بصراحه انا بالنسبه لي ده افضل ماتش في العرض كله، راندي وجونتر. فيعني ده ماتش احلام بصراحه، احنا ما كناش نتمنى او ما كناش نتخيل ان ممكن يجي ماتش زي ده بالسرعه دي، فكويس ان هو حصل. شفنا السيلينج الرائع من راندي اورتن للضربات بتاع جونتر، والسيلينج للاصابات ممتازه. شفنا سيطره على اغلب الماتش من جونتر. شفنا ان جونتر بيحاول يركز على ركبه وظهر راندي اورتن. راندي اورتن حاول يعمل RKO لكن تفاداها جونتر بطريقه كويسه جدا، واول مره اشوف حد تفادى بكده بصراحه، لانه في العاده ان هو مثلا بيشيلوا راندي اورتن ما يخلوش ينزل بيه، لكن بعد خالص وقال له ايه اقع مع نفسك. فبصراحه كان ماتش جامد جدا بينهم، وعملوا ماتش قوي. وشفنا في النهايه فوز جونتر زي ما توقعت بلقب كينج اوف ذا رينج، لانه هو يستحقها بصراحه، على الرغم من ان راندي كمان يستحقها، لكن حاسس انه جونتر محتاجها دلوقتي اكتر من راندي. راندي كده كده عامل تاريخ كبير ومش محتاج كينج اوف ذا رينج بصراحه، لكن جونتر لازم يعوضوه بحاجه بدل ما هو خسر لقب القارات، فكده قدامه لقب او ماتش على لقب جديد في سمر اسلام. فكان ماتش جامد جدا بينهم، وتقييمي للماتش ده هو 9/10. اعلنوا عن ماتش بين درو ماكنتاير ضد داميان بريست على لقب داميان بريست الورلد هيفيويت تشامبيونشيب، وهيكون في كلاش ات ذا كاسل يوم 15/6 في اسكتلندا. فطبيعي ان درو هيتلعب الماتش ده في ارضه، فلازم يكون درو موجود في العرض. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش على بطولة الاندسبيوتد WWE تشامبيونشيب بين البطل كودي رودز ضد لوجان بول، وعملوا ماتش كويس جدا بينهم. شفنا اثناء الماتش كودي كتر من كودي على لوجان، وشفنا كروس رودز من لوجان بول على كودي رودز. شفنا نطة روعة من لوجان بول على كودي رودز على ترابيزة التعليق، فبصراحه كانت النطه دي معروفه، يعني دي خلاص بقت علامه مميزه للوجان بول في ماتشاته، فكانت ممتازه بصراحه. شفنا في نهايه المباراه ان لوجان بول حاول يضرب كودي لكن ضرب الحكم بداله، والحكم رقت شويه، فكودي رود او لوجان بول حاول ان هو يغش وضرب كودي تحت الحزام وطلع القبضه الحاديه، على الرغم من انه وعد كودي انه ما يستخدمهاش في الماتش بتاعهم، لكن طلع القبضه الحاديه ولحق كودي رودز. ابراهيم الحجاج مسك رجل لوجان بول علشان لوجان بول يزقه ويلف لوجان بول وراه، يلاقي كودي رودز مستنيه ويعمل له 3 كروس رودز ويثبت ويفوز كودي رودز بالمباراه علشان يحتفظ باللقب بتاعه. وده يعني اسهل توقع بالنسبه لمباراه بصراحه، لان كودي استحاله يخسر دلوقتي،
خصوصا ان هو فاز باللقب من رومان اللي لعب معاه سنين البطوله دي. فكان ماتش كويس جدا بينهم بصراحه، كان مين ايفنت محترم. بالنسبه لي الماتش ده وماتش جونتر وراندي اورتن بصراحه هم الاثنين افضل ماتشات في العرض. فتقييمي للماتش المين ايفنت هو 9/10. هديله تقييم زيه زي ماتش جونتر وراندي اورتن، كانوا ماتشين كويسين. فكويس برضه ظهور ابراهيم الحجاج كشخص مشهور في السعوديه، لازم ان هم يدوا يعني زياره من المشاهير في العروض الشهريه. وانتهى العرض على كده. كان عرض كويس جدا في السعوديه، والجمهور بصراحه عمل يعني اداء ممتاز وصوته كان عالي. جماهير جده بصراحه يعني مجانين. فكان عرض كويس جدا. وتقييمي لعرض كينج اند كوين اوف ذا رينج هو 8/10. متحمس اعرف ايه اللي هيحصل بعد كده بالنسبه لجونتر وبالنسبه لنايا جاكس وليف مورجان اللي فازت باللقب ومحدش كان متوقع تماما. باكي لينش هتعمل ايه بعد كده؟ فكل ده هنشوفه بعد كده في العروض الاسبوعيه اللي جايه. وبس ده كان كل عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.